السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي، قناة تفسير الأحلام مع رحاب. برحب بكم جميعا. النهاردة هنتكلم في الفيديو بتاعنا عن تفسير رؤية البيض في المنام. بس قبل ما نبدأ في الفيديو بتاعنا، ياريت لو لسه ما اشتركتش في قناتي تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتي. ما تنسيش كمان تدوسي لايك للفيديو لو عجبك أو استفدتي منه وتشاركيه مع أصحابك. نبدأ بسم الله في تفسير رؤية البيض في المنام. البيض في المنام ليه رموز كتيرة جدا، منها خير ومنها تحذير للرائية أو للرائي. رؤية البيض في المنام ممكن ترمز على الأبناء أو الرزق بالأطفال، وعلى حسب البيض. لو كان بيض كبير أو حجم البيضة كبيرة بتدل على، أو بيضة بالعدد، بتدل على الأبناء من الذكور. أما لو كان البيض صغير فبتدل على البنات إناث. أما رؤية وضع بيضة تحت دجاجة في الحلم لتفقس فده بتدل على عودة أمر للرائي كان فقد الأمل فيه. أما رؤية وضع بيضة تحت ديك في المنام لتفقس، لو خرج منها دجاج أو فقست بالفعل فده بيدل على حضور شخص مؤدب لأبنائها أو لصبيانها. أما لو شافت المرأة إنها بتبيض بيضة فده بتدل على ولادتها ولد كافر. أما رؤية البيض المسلوق في المنام بتدل على الرزق الهني والحلال. لو شاف الرائي في منامه ان هو يحمل بيض مسلوق بايده فده بتدل على صلاح امر الرائي ان كان في تعثر بعض الامور عليه. اما رؤية ان الدجاجة باضت فده اشارة الى ان الرائي هيولد له ولد. اما رؤية البيض الكثير الغير معدود في المنام بتدل على مال مجموع. كمان رؤية البيض في المنام للعزباء أو للأعزب بتدل على الزواج. أما رؤية البيض المعدود بتدل على الرزق بالذرية. أما رؤية أكل البيض الني في المنام بتدل على المال الحرام أو بتدل على ارتكاب الزنا. أما رؤية كسر البيض في المنام ترمز إلى الزواج. أما رؤية المشي على البيض دون أن يكسر أو يتكسر فده بتدل على إن الرائي حذر جدا على مشاعر أو إن هو يأذي مشاعر الآخرين. أما رؤية رمي البيض في المنام بتدل على إن الرائي ينزعج من سلوك بعض الأطفال اللي حواليه. أما رؤية كسر البيض دون هدف معين أو بسبب أكله أو لأي سبب، إنما هو فقط لكسره، فده بتدل على إن صاحب الرؤية يتنمر على الآخرين ويؤذي مشاعرهم. كمان انكسار البيض في المنام بدون قصد من الرائي، أو إن الرائي رأى إن البيضة انكسرت فده لا خير فيه على الإطلاق، ويكون نذير شؤم أو نذير حدوث أمر سيء للأولاد. أما رؤية أكل البيض المطبوخ أو المستوي في المنام عموما كلها رزق إلا إذا كان فاسد. إنما لو كان غير فاسد فده بتدل على الرزق الحلال. رؤية أكل البيض المقشر بتدل على إنه يتزوج من امرأة سرية أو إنها تتزوج من رجل ميسور الحال. رؤية أكل البيض المقلي في المنام بتدل على الرزق اليسير المبارك. رؤية أكل البيض المسلوق بقشره بتدل على نبش القبور أو إنسان نباش القبور أو آكل المال الحرام. أما أكل قشر البيض في المنام بتدل إلى نبش القبور وسرقة الأموات والعياذ بالله. أما رؤية أكل البيض المشوي في المنام بتدل على كسب الرزق ولكن بتعب. أما رؤية أكل البيض مع الخبز في المنام بتدل على الولد اللي بيساعد والده أو يساعد الرائي في قضاء حوائجه. أما لو شافت الرائية إن ميت بيأكل من بيض ولكن ما كانش خاص بيها، أو إن هي اللي تمتلك البيض أو إن هي اللي ادته البيض، فده بيدل على إن الميت يستفيد من دعاء أبنائه. أما لو كان الميت أخذ منها فده بتدل على خسارة ليها. رؤية أكل البيض الني أو شربه في الحلم بتدل على الهموم أو أكل
مال الحرام أو ارتكاب الزنا أو الفواحش. أما أكل البيض الفاسد في المنام بتدل على الربا والمال الحرام. البيض المقلي في المنام بتدل على الفرح والسعادة وتحقيق أهداف الرائي. ممكن كمان يرمز البيض المقلي في المنام إلى البعد والخصام على حسب حال الرائي. ممكن كمان يرمز البيض المقلي على وفرة الرزق وكثرة الخير. أما تفسير رؤية البيض في المنام للعزباء، لو كان البيض كثير في المنام للعزباء بتدل على تفوقها في حياتها العملية أو نجاحها في مشاريع هي بتقوم بيها. البيض الأبيض البيض الكبير للعزباء بتدل على إنها تمتلك شخصية جادة تميل للعمل والتطور. ممكن كمان يشير رؤية احتفاظ الفتاة العزباء بالبيضة في المنام إلى إنها تعتني بنفسها وتحافظ على صحتها. أما رؤية شراء البيض في المنام للعزباء بتدل على إنها تقابل شريك حياتها اللي هيكون مناسب ليها. كمان بتدل على اقتراب زواجها. أما رؤية البيض في المنام للمتزوجة بتدل على إنها تعيش حياة زوجية سعيدة ومستقرة. كمان ممكن تدل على إنها هترزق بذرية صالحة إذا كان أخذت بيضة أو إن زوجها أهداها بيضة أو إن هي لقيت بيضة أو اشترت بيضة، فبتدل على رزقها بمولود. أو بيضتين كمان ممكن يدل على حملها في توأم. رؤية شراء البيض للعزباء بتدل على إنها ترعى عائلتها وتلبي طلباتهم. أما لو شافت المتزوجة إن البيض وقع وتكسر منها فده بتدل على نذير بوقوع بعض المشاكل بينها وبين زوجها. أما تفسير رؤية البيض للحامل في المنام، لو شافت الحامل في المنام إنها بتأكل البيض وكانت متلذذة بطعمه فده بيدل على إنها ستنجب ولد مطيع، وممكن كمان يكون ولد يحفظ للقرآن. كمان رؤية البيض للحامل لو شافت ان زوجها بيعطيها بيضة بتدل على الولادة السهلة والميسرة. اما لو شافت الحامل انها بتأكل بيض فاسد فده بتدل على انها تعاني من ضغط الحمل عليها، وبتدل على انها هتعاني في الحمل من فترة صعبة. اما تفسير رؤية البيض للمطلقة، رؤية كسر البيض النيء في منام المطلقة بتدل على زواجها مرة أخرى أو برجل آخر. لو شافت المطلقة في حلمها إنها تأكل بيض مسلوق ده بيدل على سماع أخبار مفرحة لها أو تحقيق أمر هي بتتمناه. أما تقشير البيض المسلوق في منام المطلقة بتدل على حصولها على وظيفة مرموقة إن كانت أهلا لذلك. كمان ممكن يرمز البيض المسلوق إذا كانت تجمع البيض في المنام فده بتدل على الفرج القريب لها وزوال همومها. ده بالنسبة لتفسير رؤية البيض في المنام. يا رب أكون قدرت أفيدكم وأشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.